كاين surtout عنده نكهة خاصة، مباراة كما المباريات الاخرى الكل، مباراة عادية بالنسبة لنا. القاسم المشترك ما بين المباراة هذه والمباريات الاخرى الكل هو كون احنا نلعب المباريات الكل من اجل الانتصار، surtout لما تكون المباراة فوق الميدان بتاعنا قدام جماهيرنا، يظل ما احناش مستعدين باش نسلموا في حتى نقطة هنا فوق الميدان بتاعنا. قاعدين في سلسلة ايجابية، الفريق قاعد في نسق تصاعدي مع تمارين marge de progression، المردود الفردي والجماعي مع الفريق قاعد يتحسن. ان شاء الله نكونوا مستعدين كما يلزم. المباراة هذه كما تعرفوا تتلعب على des détails صغار، جزئيات صغيرة. نظن الجمعة هذه، الاسبوع هذا، حضرنا الجزئيات الكل، ركزنا على les détails الكل. ان شاء الله بسلامه ربي اذا كان غدوه اللاعبين يكونوا جاهزين، surtout mentalement يكونوا مركزين، ان شاء الله بحول الله عاقدين العزم باش نقدموا مستوى ممتاز يليق بالسمعه الفريق، وان شاء الله الانتصار يكون الحليف ان شاء الله.